وبالنسبة للموضوع ديال سامية دلال، باقي الناس كيقولوا واش في راسك، شوفوا شي حاجة قبل ما كطرا في المغرب كنسيق لها الخبار. والله يهديكم، رانا شاده معكم parabole كامل، غير كاينين des priorités حتى كنسالي المسائل ديالي وديك الساعة انا معاكم. donc بالنسبة لموضوع سامية وديك البنت عزيزه عليا، لا هي ولا ماماها، هادشي كيوقع، c'est des choses qui arrivent. واش تصدمت؟ ما تصدمتش، حيت انا في راسي des histoires هكا. اول histoire سمعتها هكا كانت عندي 17 عام، كنت كندير bénévolat في واحد الجمعيه، وحده من les éducatrices تماك قديمة معاهم ساقت الخبار بان راجلها اللي مجوجه به دي 20 عام مجوج بوحده اخرى دي 22 عام، وبجوجهم والد معاهم الولاد. المراة كتندب بالحجر ديال الساحة بالصدمه، حيت السيد عمره ما بات برا الدار. عمري ما ننسى داك الاحساس مني اكتشفت بعينيا شنو هو الحر ديال الصدمة ديال بنادم مجوج ومجوج تحت مساق الخبار.